صباح الخير، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ في الفيديو اتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. النهاردة بإذن الله هنعمل البيتي فور الدايب بطريقة سهلة وبسيطة، مش هياخد معاكي وقت. يلا بينا نقول بسم الله ونبدأ في المقادير. اول حاجة معانا هنجيب طبق كبير او بولة، اي حاجة عندك. هنحط فيها كوباية ونص من الزبدة، تكون بدرجة حرارة التلاجة، دي اهم نقطة. وتتعمل بالزبدة، لان لو اتعملت بسمنة او زيت هتقلب على البسكوت وهيبقى طعمها طعم البسكوت. اهم حاجة تكون بدرجة حرارة التلاجة، يعني نخرجها من التلاجة تكون فكة شوية صغيرين ونستعملها على طول. بعد ما حطيت الكوباية ونص من الزبدة هنزل عليها بذرة من الملح ونص كوباية من السكر البودر المنخول، اهم حاجة. هقلبهم في الاول مع بعض عشان السكر لما تيجي تضربيه بالمضرب الكهربي ما يطيرش منك ويبهدل الدنيا حواليكي ويبهدلك. فانا هقلبهم كده بالمعلقة تقليبة بسيطة، بحيث ان انا ما اخليش السكر يكون باين عشان ما يطيرش. وهضربهم كويس قوي بالمضرب الكهربي مع بعض. همسك السكر مع الزبدة كويس، وهكون مجهزة صفار من البيضة، صفارة واحدة. هنزل على الخليط بالصفارة دي. ولو عندك كيس فانيليا بودر حطي كيس، لو عندك سايلة بتحطي نقطتين صغيرين خالص، مش كتير عشان دي بتبقى قوية. بس انا حطيت نقطتين، هرجع احط نقطة كمان صغيرة وبس. وبعد كده هضربهم تاني مع بعض كويس قوي لحد ما يبقوا قوام كريمي شبه كريم شانتيه كده. هيبقى قوام تقيل كده حبة. واكون مجهزة 3 كوبايات من الدقيق وانخلهم قبل ما استعملهم. هنخل كوباية بكوباية، اول كوبايتين هنزل بيهم كده مرة واحدة، والتالتة بقى بعد ما اقلب هشوف هحتاجها ولا لا. ونكون مولعين الفرن قبلها على درجة حرارة 180. بنسيبه الاول يسخن كويس، وبعد ما بنخلص بنحطها على الرف اللي في النص ربع ساعة او تلت ساعة، وبنشوف يعني بعد ربع ساعة بتكون اتعملت في خلال ربع ساعة او تلت ساعة على حسب الفرن بتاعك. بس انا من بعد 10 دقايق بدأت اتابعها، يعني كل شوية اشوفها وكده. لو خدت لون من تحت والوش لسه متعملش بتطلعيها فوق وهي اللون بتاعها بيتاخد لوحده. وبس بعد كده واحنا بنقلب كده العجينه او البيتي فور لما بيتعمل معاكي بيطلع مفرول وحلو قوي وخفيف جدا. لو انت حابه يكون ناشف شويه او بتيجي سنه قرمشه بتقللي الزبده. هنا بعد ما شفت قلبتها وخلاص لقيت انه محتاج نص كوبايه من الدقيق كمان. وهفضل اقلب لحد ما اخلص واشوفه هيعمل ايه. وبس بعد ما امسكهم هختبرهم ازاي. الايد اللي احنا اشتغلنا بيها مش هعمل بيها ولا هختبر بيها عشان هي اوريدي متلزق. هختبر بالايد التانية النضيفة. واحنا هندوس على العجينة مش لقيناها بتلزق يبقى كده مش محتاجة دقيق، لقيناها بتلزق وفيها والعجينة بتطلع فيها لا يبقى هي عايزة دقيق شوية كمان. بنجيب الصينية مش بحط فيها سمنة ولا زبدة ولا زيت ولا اي حاجة، بنزل فيها بالعجينة عشان كمية السمنة اللي معانا كويسة. بس انا عملت، كان عندي الكيس الحلواني ده، انا جربت قمعين. القمع اللي انا شغاله بيه ده عينيه واسعه شويه، وقمع تاني قبله كان ضيق شويه. القمع او الشكل اللي انت حباه اشتغلي بيه براحتك. وبس اهم حاجه وانت بتعملي مش تلزقي القمع في الصينيه وانت بتنزليه، لا، ترفعيه شويه وتنزلي. العجينه بتبقى قوامها متوسط، لا تقيل قوي ولا خفيف. وبس كده هشكل بقيه الكميه اللي معايا واخلصها وادخلها الفرن زي ما قلنا ربع ساعه تلت ساعه. ولما طلعتها من الفرن بص ما شاء الله لونها حلو قوي وخفيفه ده الشكل التاني اللي انا قلتلكوا عليه، كان طالع شكلها صغير. بتعملوا الشكل اللي انتوا حابينه. والكيس القمع دوت او الكيس الحلواني دوت مش غالي، يعني سعره حوالي 35 40، مش فاكره صراحه عشان ده عندي من السنه اللي فاتت. وبص ما شاء الله بتتفرول وخفيفه ازاي. انا كان عندي شوكولاته اللي هي السودا والبيضه سيحتهم وهشتغل بيها. بتزيني بقى باي طريقه. بس التزيين بقى ده بتاعك انتي براحتك بقى، اعملي باي شكل انتي حباه. بجد الطريقه دي حلوه قوي. عندك مربى مشمش استعمليها عادي، او اي نوع مربى، بس المهم ما يبقاش فيها قطع عشان تبقى سهله. وبس كده هكمل بقيه التزيين اللي معايا او الاشكال اللي معايا. والفيديو بتاعنا خلص، واتمنى اشوفكم في وصفه جديده ان شاء الله. متنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس ولايك وكومنت حلو زيكم كده. باي باي.